كي نقولوا كلمة علوم ديما يجي لمخنا الجانب المشرق لها، دوايات وتقدم في مجال الطب، صواريخ واكتشاف الفضاء، ذكاء اصطناعي وروبوتات. ولكن العلوم مثل أي شيء موجود على كوكب الأرض له جانب غير أخلاقي، قنابل نووية، قنابل جرثومية، تجارب غير قانونية وغيره من الحكايات. مرحبا بكم في سلسلة جديدة في خورمولوجيا، الجانب المظلم للعلوم. قبل ما نبدا الفيديو هذايا ماذا بيا كان تضغطوا على زر الاشتراك والناقوس اللي بحثاه باش ما تفوتكم حتى حلقه. اي سيدك بن سيدك في القرن ال21 من فينا يستطيع العيش بدون ادوات ومساحيق التجميل، بدون حقن وتلقيح، وبدون ادويه وحبوب هلوسه. حبوب الهلوسه. هذا مثال بسيط للجانب المشرق للعلوم. ادوات التجميل مثلا ما تقتصرش كونشي في الليبستيكس والاجواء هذية، ولكن زادا صنعوا لنا حاجات اساسيه للانسان. على سبيل المثال السان سكرينز اللي باش يولي استعمالهم اجباري في السنوات القادمه نظرا لارتفاع معدل الاشعه الفوق البنفسجيه في كوكب الارض، اي باش نوليو نستعملوه اولاد وبنات بصفه يوميه تجنبا للامراض الجلديه وخاصه مرض السرطان. التلقيح والحقن من غير ما نرسم لكم الصورة الحالية، البشرية في 2020 الكلها تنتظر في تلقيح لمرض الكوفيد 19 حتى تعود الحياة إلى مجراها الطبيعي. هذا اللي برهن على أهمية الاكتشاف هذا، رغم أنه العديد من البلدان لا حياة لمن تنادي. سيدات والسادة، الحرب على كورونا. في نفس الإطار باش نعطيكم مثال كيف الإنسانية انتصرت على مرض الجدري AKA سمول بوكس سنة 1980. الجدري كان من أخطر الفيروسات وأشدها عدوى، أخطر حتى من الكورونا. مثال بسيط في الصورة التالية. استطاع إدوارد جينر تطوير التلقيح ضد فيروس الجدري، وخرجت المنظمة العالمية للصحة سنة 1980 وقالت إن الفيروس هذايا أصبح غير موجود على وجه كوكب الأرض، وهو أول انتصار للبشرية ضد الفيروسات. بالنسبة للأدوية باش نعطيك سؤال صغير وحدك توا تجاوب روحك، هل ما زلت قادر على العيش بصداع وآلام شديدة في الرأس بدون هذه الحبوب المهدئة والمسكنة؟ هذا مثل ما قلنا الجانب المشرق للعلوم. ولكن عزيزي المشاهد، فاز الدحيح هذا، هل فكرت يوما قبل شراء هذه الأدوات؟ أين وكيف وعلى من تمت تجربة هذه المواد قبل تسويقها؟ باش نعطيكم تلميح صغير لمعرفة الإجابة. بينك وبين فضائل التجارب لا نعرف من أين. Human Society International، منظومة عالمية للدفاع على حقوق الحيوان، تقول اللي حوالي 115 مليون حيوان في الولايات المتحدة الأمريكية يموتوا من أجل التجارب والأبحاث العلمية بطريقة سنوية. كل عام يموتوا 115 مليون حيوان. 115 مليون يجيو قد 10 مرات سكان البلاد التونسية، وضعفين قد العدد الجملي للوفيات على كوكب الأرض حسب مؤشر 2019. تنويه صغير على العدد 115 مليون، اولا راهو كان في الولايات المتحدة الامريكية مش على كوكب الارض، وثانيا نحب نقول لكم اللي هالعدد بعيد كل البعد على العدد الحقيقي، نظرا للعديد من المخابر تخفي الأعداد الحقيقية، وهناك بلدان باش نقول لكم لطفوا برا. تشاينا كما يقولوها ما خفي كان اعظم. فئران تجارب، ارانب، قطط، خنازر وقردة، كلها تستعمل بدون أي رحمة أو شفقة للتقدم العلمي ولأغراض تسويقية غامضة. حيوانات في مرحلة الطفولة يتم عزلها من أمهاتها للتجارب البسيكولوجية. فئران تعامل بدون أي شفقة كأنه منتوج ذا مدة صلاحية. تجارب المساحيق وأدوات التجميل على وجه وشعر الأرانب دون معرفة النتيجة، وقد تكون كارثية. وأخيرا استئصال أو زرع أشياء بدون تخدير أو بدون موافقة الحيوان إلى آخره إلى آخره. الحقيقة متاع ربي ما حبيتش نوريكم الحاجات اللي راتها عيني حفاظا على سلامتكم العقلية، ولكن اللي راتو عيني شيء بكي الأحجار. نحب نسألك صديقي المشاهد، وماذا بيا كان تجاوبني في تعليق،
نحب نعرف ما هو رأيك في هذه الممارسة، وهل يجب التضحية بهذه الحيوانات من أجل تحسين أو إنقاذ الإنسان؟ ونكون سعيد كان أصدقائي النباتيين يعطيوني رأيهم زادة في الموضوع هذا. فما منتج وفكاهي أمريكي اسمه وودي آلن، بغض النظر على مواضيع الجدل اللي تدور حوله، يقول بطريقة ساخرة: عليك بقتل كمية كبيرة من الفئران بدون سبب وسوف تتحصل على جائزة الدكتوراه، اقتل باش تولي باحث. المضحك في الأمر أنه هذه التجارب رغم شناعتها ساهمت بشكل كبير في التطور العلمي. مثلا المرض اللي قلت لكم عليه في أول الفيديو، الجدري، تم تطوير التلقيح على أبقار محصنة، يعني إذا لم يتم استعمال البقر والحيوان فإن الإنسان إلى يومنا هذا يعاني من مرض الجدري، رغم أنه العديد من المنظمات مثل منظمة البيتا اللي تندد بالمعاملات هذه وتقول اللي 8 من أصل 10 تجارب على الحيوانات هي تجارب فاشلة أو بدون نتيجة قابلة للاستغلال. السبب الرئيسي هو أنه رغم قرب الحيوان للإنسان ككائن حي، إلا أنه التركيبة الجينية والبسيكولوجية للحيوان بعيدة كل البعد على الإنسان. الاتحاد الأوروبي لمواجهة هذه الاتهامات يضع المخطط التالي اللي يختصر في 3 R's: Replacement تعويض، Reduction تقليص، Refinement تحسين، وهي الأسس الثلاث اللي على كل مخبر وشركة اللي موجودة في الاتحاد الأوروبي يستحسن تطبيقها لتقليص وتأطير استعمال الحيوانات كبضاعة لحمية بدون أي إحساس وبدون أي شفقة. بعض الشركات زادة اللي كانت سمعتها كارثية قاعدة زادة تحاول بشوية بشوية تقليص الاستعمال متاعها للحيوانات، وهذا اللي يخليك صديقي المشاهد مسؤول أمام المنتوجات اللي باش تشتريها. هل ترضى أنك تشتري منتوجات وين عذبنا فيها الحيوانات أو تشتري منتوجات انيمال فري؟ لكن نحب نقول حاجه اللي نحن مازلنا في بدايه الطريق، كان ما نقولش بدايه المعركه، ومازلنا ما نعرفوش هل سياتي يوم يتم الاستغناء الكلي على الحيوانات في التجارب العلميه، وما هي سبل التعويض. وكان تحب تعرفوا سبل التعويض تو نحكي لكم على تجارب مايند بلوينج في حلقات الجايه متاع الجانب المظلم للعلوم. وهكيكا قبل ما نودعوا بعضنا، كان عجبتك الخدمه وفادتك ما تنساش تنشر الفيديو هذه مع اصحابك، تنزل على زر الاشتراك والناقوس اللي بحذاه، عليه كان نقول لكم الشك طريق اليقين. See you next time. Peace.